اسمك يا ربي أسبح إلى أبد الأبد، ومن جيل إلى جيل بفمي أخبر بحق أسامي عليت على رأسي وثقلات عليا. يا الله اسمع تنهدي واطراحها عن، اجعلني مثل العشر الذي اخطأ اليك وترأفت علي وغفرت له خطايا. اجعلني مثل الزانية التي خلصتها وأنقذتها ونجيتها لأنها رضاتك أمامك. اجعلني مثل اللص الذي صلب عن يمينك واعترف بك هكذا قائلا. اذكرني يا ربي، اذكرني يا إلهي، اذكرني يا مالكي إذا جئت في ملكوتك. فأنت يا مخلصي قبلت إليك اعتراف وترأفت علي وأرسلته إلى الفردوس، وأنا أيضا الخاطي يا يسوع إلهي وملك الحقيقي. تحنن علي واجعلني كأحد هؤلاء. أنا أعرف أنك صالح رؤوف ورحيم، اذكرني برحمتك إلى أبد أبد. أطلب إليك يا رب يسوع لا تبكتني بغضبك ولا برجليك تؤدب جهالات، لأنك لا تشاء موت الخاطي مثل أن يرجع ويحيا. رأب على ضعفي ولا تنظر إلي بغضب. أخطأت يا يسوع ربي، أخطأت يا يسوع إلهي، يا ملكي لا تحسب علي الخطايا التي صنعتها. أسألك يا مخلصي فلتدركني ما رحمك لتخلصني من الشدايد المضادة لنفسي. لا تحرق عدم معرفتي مثل سدوم، ولا تهلكني أيضا مثل عمور، لكن يا رب اصنع معي مثل أهل نينوى الذين تابوا فغفرت لهم خطاياهم. لكن فلتدركني سريعا ما رحمك يا ربي، لأصرخ مع هذا الشعب بصوت لا يسكت. من أجل هذا أطلب إليك أيها الرب الإله مخلصني،
لا تحاكمني أنا الضعيف الخاطئ، لكن حل واغفر لي زلاتي الكثيرة كصالح ومحب البشر. ارحمنا كعظيم رحمتك. كل واحد يقدم توبة عن أخطائه وعن مشغولياته وعن ودانه التقيلة اللي مش سامع صوت ربنا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيني من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة. في وسط منكبيه يعضدك وتحت جناحيه تعتصم، عدل يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر. لأنك أنت رب رجائي جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأن يوصي ملائكته بيك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لألا تطئ بحجر رجلك. تطئ الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين. لأنه علي اتكل فأنجيه، أسطره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة، أنقذه وأمجده، طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الليلويا. سلمت نفسي في يديك يا سيد يسوع، قدني فتكلني علي كي أقدم الجموع. كن حارسي من الضلال، كن مرشدي في كل حال، والقلب قدس والفعل حتى أرى يسوع. قد قلت قبل الآن يا منبع الإحسان، يا متعب القلب تعال امكس معي حتى تنال. هيا ففي قرب المنال من خير يسوع، وحينما يدنو الختام وتنتهي الأيام، يقودني رب الأنام في موطن السلام، ويمنح
يمسح الدمع الصبي ويسعد القلب الكئيب إذا حبه لي في الصليب وبري في يسوع. قد قلت قبلا أن يا من دعى الإحسان يا متعب القلب تعال أمكث معي حتى تنال هياك في قرب المنال للخير في يسوع. كل واحد فينا يشكر ربنا على النعمة اللي في حياته وعلى الستر وعلى العطايا وعلى العمر وعلى ان احنا لسه عندنا فرصة توبة. رضيت يا رب على أرضك، رددت سبي يعقوب، غفرت آثام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رددك، رجعت عن سخط غضبك. ردنا يا إله خلاصنا واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل رددك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحينا وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك واعطينا خلاصك، إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاثما. الحق من الأرض أشرق والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. الليلويا. ضعف امتلاكني وتصرف فيا الياس، انت في عينك شايفني ابنك جبار الباس. مهما ضعف امتلاكني وتصرف فيا الياس، انت في عينك شايفني ابنك جبار الباس. وفاتح لي حضنك وشايل من الخوف، وبكلمة وعد منك بهزم رغوات وقلوب. وفاتح لي حضنك وشايل من الخوف، بكلمة وعد منك بهزم رغوات وقلوب. اسندني وضعفي واسمع لصلاتي، اللهم ما رحمني أنا الخاطي. اسندني وضعفي واسمع لصلاتي، اللهم ما رحمني أنا الخاطي. رغم الخاطية أرجع بدموعي أترجاك، مستني منك أسمع مغفور ليك خطاياك. ما
الخطية برجع بدموعي أترجمك، مستني منك أسمع مغفور لك خطاياك. ما أنا ابنك صنع إيديك وكلامك ليا ميراث، تفضل عيني عليك وإيدي على المحراث. ما أنا ابنك صنع إيديك وكلامك ليا ميراث، تفضل عيني عليك وإيدي على المحراث. اسندني وضعفي مع لصلاتي، اللهم ارحمني أنا الخاطي. اسندني وضعفي واسمع لصلاتي، اللهم ارحمني أنا الخاطي. كل واحد يحاول يوعد ربنا بوعد أنه لما الأزمة تعدي يلتزم التزامات معينة. اللهم اسمعنا ترقف علينا وارحمنا، كرياليسون كرياليسون يا رب وارحمك، كرياليسون كرياليسون اسمعنا وارحمنا، كرياليسون كرياليسون ارحمنا يا الله، كرياليسون كرياليسون يا رب ارحم، كرياليسون كرياليسون اسمعنا وارحمنا، كرياليسون كرياليسون ارحمنا يا الله، كرياليسون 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 كرياليسون. إلهنا الطيب نشكرك، نشكرك يا رب لأنك قدوس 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 رب الصباوت. نشكرك يا رب لأنك احتملتنا كل هذا الزمان. نشكرك يا رب على اللي بتعمله، عملته وبتعمله، كله من إيدك دايما خير وحلو. أشكرك يا رب لأنك بتفتقدنا كأب طيب بتأديبات بأصوات عالية، لأنك وقفت على بابنا تقرع يا رب سنوات طويلة، محدش راضي يسمعك ولا يفتح لك ولا يقعد معاك ولا يتعشى معاك. كل واحد فينا ضل طريقه زي الابن الضال، كل واحد فينا عنده شهوة يفرح مع أصحابه زي الابن الأكبر، كل واحد فينا شايل جرته زي السامرية عاوز مية اللذات والدنيا، كل واحد فينا قاعد شحات زي المخلع والمولود أعمى مستنين شفقة من بشر، كل واحد فينا عمال يكوش فلوسه زي زكة، كلنا يا رب ميتين زي العازر. ارحمنا يا رب، ارحمنا يا رب لأننا كثيرا ما امتلأنا هوانا. نشكرك يا رب لأنك لم تقبض أرواحنا بعد، اديتنا زمان توبة. ناس يا رب عمالة تفسر اللي بيحصل، وانت كل اللي عاوزه نرجع نجري على حضنك ونشبع بيك ونتمتع برحمتك وندخل بيتك ونقترب من أسرارك بخشوع بتوبة حقيقية بقداسة طليق بأولادك. كل مرة كنت تقول لنا القدسات للقديسين
كنا فاكرين نفسنا كويسين، كنا فاكرين نفسنا مستحقين، اعتبرنا نفسنا رب لنا حق عليك نلمس أقداسك، وكأننا رب عاملين اللي علينا، ولو عملنا اللي علينا ما كنا إلا عبيد بطالين. كان يا رب مش عاملين ولا نص اللي علينا يا رب، كلنا في الموازين لفوق، كلنا أخطأنا رب سبقانا فطحانا قدام السماء، أخطاء قلب وأخطاء فكر وأخطاء حواس وأخطاء بالإرادة، قلبنا الضيق اللي ما بيسمحش، عينينا رب اللي ما بتشبعش من الدنيا، أجسادنا التقيلة علينا اللي مفطسة أرواحنا جوانا. ارحمنا رب لأننا ما سمعناش صوتك مع كل المحاولات اللي بتعملها، ولما عليت صوتك مرة زعلنا منك واتهمناك أحيانا بالقسوة، أو حاولنا رب نغلوش على صوتك وندعي أنه يمكن صوت بني أدمين أو عمل بشر. إلهنا الطيب، إحنا مش عاوزين نبقى علماء ولا نبقى أقوياء في الدنيا دي، لكن عاوزين نفضل أولادك. نترجاك يا رب، نترجاك لا تمحو اسمنا من سفر الحياة التي كتبت، زي ما كتبت أسماءنا يوم معموديتنا يا رب، احفظها عندك، كمل غربتنا على خير، ادينا زمان توبة بجد، ادينا قلب منكسر متواضع واثقين أنك لا ترزله. علمنا نرفع قلوبنا من بيوتنا لغاية ما يجي اليوم ونرفع قلوبنا ونقول في الكنيسة هي عند الرب. علمنا نقول مستحق وعادل في بيوتنا رب، لغاية ما نجتمع في بيتك ونصرخ مع الملائكة مستحق وعادل. علمنا رب نقول أجيوس من قلبنا مع كل الملائكة في كل مكان، لغاية ما نجتمع في السماء اللي على الأرض ونرتل مع كل قديسيك أجيوس. قوينا رب على غربتنا وسامحنا على عند قلوبنا يا رب. ادينا تواضع يليق بولادك، تواضع في التشبه بيك يا رب. انت اله متواضع، لكن احنا ولادك مش متواضعين. احنا يسهل علينا نقد الاخرين، يسهل علينا يا رب يمشي كل واحد بدماغه، ونعطل صوتك فينا ورغبتك في خلاصنا. قوينا يا رب على التوبة ارجوك. خلي ايام الصوم والصلاة ترجع سخنة يا رب، مليانة حب ليك، مليانة عشق للسماء، مليانة مسؤولية تجاه العالم. يا رب يا من أنقذتني نوى بيونان التعبان الغلبان، أنقذ العالم بصلوات الكنيسة يا رب. رجع ملايين من البشر لمعرفتك، لأنك أعلنت يا رب إرادتك بوضوح، وأنت دائما لا تشاء أن يهلك أحد بل أن يقبل الجميع إلى التوبة. كمل جميلك يا رب ونور العقل والقلب، وابطل كل مشورات الناس الأشرار، كل ادعاءات الفلاسفة والعلماء اللي بيعطلوا يا رب الحقيقة بأفكارهم وادعاءاتهم، لأنك أنت يا رب تبطلهم وتجهل حكمتهم وتظهر بالضعف ما هو أعظم من القوة. ارفع صليبك عالي يا رب، خلي العالم ينظر إلى الحياة النحاسية الحقيقية، جسدك ودمك الموضوعين على المذبح، فيهم دواء عدم الموت، فيهم خبز الحياة المعطي حياة لكل من يأتي إليه. قوينا يا رب وافتح الكنائس بسرعة، شعبك يا إن ما تعودناش نتحرم يا رب من حضور بيتك، ما تعودناش يا رب نتمنع من لمس جسدك ودمك. دمها علينا نعمة يا رب، وحل المشاكل بسرعة. احفظ بلادنا يا رب والمسؤولين فيها، احفظ أبونا البطرك وكل أبائنا الكبار والكهنة والشمامسة والخدام. ارعى شعبك يا رب، اذكر الفقراء والمرضى وسط الأيام الصعبة، اذكر خلاصك يا رب في كل الشعوب. نقول من قلبنا تبارك كافة الشعوب، لأن رحمته ثبتت إلى الأبد وحق الرب يدوم إلى الأبد. من أجل أمنا العذراء بركة مريم مرقس، بركة أنبا أبراهام وكل قديسيك، اسمعنا لما نقول لك بالشكر. أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد.